ايه رأيكم في كعب الغزال ده؟ بأمانة تحفة. انا عاملة كل الكمية دي بكيلو واحد من الدقيق، وشكلت على العجينة بتاعتي بخمس اشكال. شايفة لونه؟ شايفة حلاوته؟ تحفة. شايفة الاشكال الجديدة دي؟ جميل جدا. عملنا كذا شكل بعجينة واحدة ومن كيلو من الدقيق. شايفة جماله؟ بص الوردة الجميلة دي، شايفين؟ عجينة تحفة، تشكيلها جميل جدا. تعالي كملي معايا الفيديو واقولك سر اللون بتاعه ده ايه. انا ولا دهناه بيض ولا دهناه لبن ولا دهناه عسل، هقولك انا دهناه ايه. تعالي كملي معايا الفيديو واعرفي سر اللون ده ايه. معايا بولة فيها كيلو من الدقيق، بنزل عليها بذرة من الملح، بأربع معالق كبار من السمسم، معايا كيس من الخميرة هحطه كله، نص معلقة من البيكنج باودر، معلقة صغيرة كمان، معلقة من ريحة الكحك. هتقلبي بقى ده المكونات كلها كده على بعض. انا ما بعملش تيست للخميرة ولا اي حاجة، وعامة كعب الغزال او القرقيش ما بيتخمرش. نمشي بس معايا خطوة بخطوة. بعد ما احنا قلبنا المكونات دي هنضيف عليهم كوباية من الزيت وكوباية من السمنة. كوباية من السمنة، نزلنا بكوباية من السمنة وكوباية من الزيت. بس بقى السمنة بالدقيق كويس اوي. بصوا انا نقلت العجين بتاعي في بولة كبيرة، طبق كبير، لان البولة بتاعتي عالية ومعرفتش ابس بيها العجين كويس. بصي لازم تعمليه كده زيه زي الكحك بالظبط. خلاص امتى تعرفي ان هو اتبس بقى كويس؟ لما تمسكيه ويعمل بالطريقة دي كده، حلو قوي. خلاص بعد ما احنا بسناه وصلنا للمرحلة دي هننزل بالمية بتاعتنا. ننزل باول كوباية. انا مش هعجنه بلبن ولا اي حاجة، لان هو في الفرن ما بيعجنهوش بلبن. هنا بقى يا دوبك هنلم العجينة. كوباية معانا هنزل برضو بيها كلها. حاولي بس ما تبالغيش قوي في العجن، يا دوبك هتلم العجينة بس. وهي دي شكل العجينة، يا دوبك حطينا لها كوبايتين من المية. عجينة المنيه ما بتتعجنش كتير وملهاش عرق، عجينة بتتقطع بالشكل ده. خلاص انا مش هسيبها تخمر ولا اي حاجة، انا هحطها يا دوبك تستريح. تعالوا اقول لكم الخطوة الجاية ايه هي. معايا نص كيلو من العجوة، هحط عليها معلقة كبيرة من السمنة. صون العجوة بتاعتي طرية، بس معلقة السمنة دي يا ما بتدخليها جوه الفرن العجوة بتاعتك ما بتنشفش، بتفضل لسه طرية. حاولي تحطي لها معلقة سمنة كده وادعكيها كويس قوي. وهي دي شكل العجوة بتاعتنا، شايفين بقت طرية ازاي وجميلة. تعالى اقول لكم بقى هنفردها ازاي. بتجيبي مفرش وبتحطي العجوة عليه، ولو ما عندكيش مفرش بتفردي كيس بلاستيك. خلاص اهو انا فردتها وسويت الجناب بتاعتها. هنركنها على جنب ونجيب العجينة بتاعتنا. ناخد حتة من العجينة نلفها بالشكل ده. زي ما انا قلتلك ناخد حتة من العجينة نفردها بالشكل ده. حاولي بس تعملها مربعة مش مدورة. سوي الطروف بتاعتها. قطعت حتة من العجوة وسطنها كده في النص، وابتدي بقى الف عليه. مش شرط ان انت تجيبي العجوة بتاعتك من اولها لاخرها. حلوة قوي كده. اقطع بقى العجينة تلفيه كويس كده.
بعد ما احنا لفيناه بالشكل ده بتقطعيها بقى بالطريقة دي، صباع كده عشان كله يبقى سوا واحد. شايفين شكلها؟ بصوا ده شكل معانا، وهقولك على كذا شكل. تشكيله بسيط جدا وسهل وجميل. على فكرة الصاج ده انا دهناه دهنة بسيطة من الزيت. ده اول شكل معانا. تاني شكل تعالي برضو اوريهولك. شايفين بعد ما فردناه بالشكل ده تجيبي حتة من العجوة. شفتي بقى ما بتكوني فردة العجوة بتسهل عليكي كتير ازاي. تحطي كمية العجوة كده في النص وتقفلي بقى. تقفلي بس عليها كويس من ورا، تروحي عدلها بالشكل ده. بصي دي انا مش عايزاها، تقطعي بالشكل ده. وده الشكل التاني اهو معايا بالشكل ده. شايفين تشكيله بسيط جدا. الشكل التالت يا دوبك جبت العجينة وفردتها، جبت حتة من العجوة برمتها بالشكل ده وهتلف فيها بقى. تقفليها كويس. ده الشكل التالت. شايفين شكله؟ وده الشكل الرابع. بتعملوا كرات بالطريقة دي صغيرة، بتاخدي حتة من العجوة تقفلي عليها بالطريقة دي، بتلفيها بقى كويس، تروحي مبططاها بكفة ايدك بالطريقة دي. بتجيبي المقص بنقسم نص القرصة بالشكل ده، تقسميها الاول وكل ربع انت قصيتيه هنقصه تاني. تروحي لفاها كده. يديكي الشكل ده تحفة. تشكيلة بسيطة وسهلة بس بيبقى شكل الحاجة جميلة جدا بعد ما بتستوي. ده الشكل الخامس. هقولك هعمل فيه ايه دلوقتي. تفرديه بالشكل ده، بتقطعها على قد العجينة. حاولي تحطي بس الاتنين على بعض. سوي عجينتك كويس عشان تبقى شكلها حلو. افرده فردة بسيطة كده. بنقطعه صوابع رفيعة. هو ده شكله. تفضلي بقى تبرمي فيه بالشكل ده.
شايفين شكله؟ وهو ده شكل القراقيش بتاعتنا او المنيه. تعالي اقول لك بقى على السر الخطير واللون اللي انت بتشتريه من الافران محدش هيقوله لك الا عندي انا. سأله واحد امبارح في الفرن اسمه تامر، قال لي هقول لك على حاجه بامانه وما بنطلعهاش. المنيه او القراقيش او اي حاجه احنا مش بندهن ولا لبن ولا صفار بيض ولا اي حاجه. قلت له امال بتدهنوا ايه؟ قال لي تعالي وانا اقول لك. تعالي بقى وانا اقول لك ايه هو. عصير مانجا، جوينة، بيتي، اي نوع انت تحبيه. بقول له طب ما بدهنوش لبن؟ قال لي لا. قال لي احنا ما بندهنش ولا لبن ولا عسل ولا بيض. قال لي ادهنيه بعصير مانجا واتفرجي على اللون بتاعه. انا هعمل زي ما هو قال لي ونشوف. خلاص انا هدهنه بعصير مانجا. وهو ده شكله بعد ما احنا دهناه بعصير المانجا. انا هحط له حاجات بسيطه بس من السمسم كده، حابه تحطيها حطيها، مش حابه بلاش. هو شكله جميل وطعمه هيبقى تحفه بامانه. انا مش هحط على كله، حاجات معينه بس اللي هعملها بالسمسم بس عشان يبقى شكله حلو مش اكتر. وهو ده شكله بعد ما احنا دهنا العصير وحطينا له السمسم من فوق. انا بكون مشغله الفرن على درجه حراره 200، بيقعد معاكي بالظبط تلت ساعه. هروح اسويه وارجع لكم. هو ده شكل كعب الغزال بتاعنا. شايفين لونه وجماله؟ شايفين التسويه بتاعته قد ايه جميل؟ شايفين الساده ده بقى في حته تانية. شايفه حلاوته؟ يا رب تجربيه ويعجبك.